السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حياكم الله الشباب اليوم رح نشرح كيفية إضافة البطاقة البنكية للدفع في تطبيق إبك جيمز فلا تنسون دعمنا باللاعك والاشتراك ويلا نبدأ الشرح طريقة يا شاب جدا بسيطة كل عليكم تسوونها تفتحون التطبيق بعدين من هذه الواجهة تروحون على صورة حسابكم هذه الأيقونة ومن هنا كل عليكم تسوونها تروحون على خيار الأكاونت لحساب رح يوديكم شكل مباشر على حسابكم في المتصفح كل عليكم تسوونها تروحون على ثالث خيار اللي هي بيمينت مانجي منت وبعدين من هذه الواجهة من هنا تقدرون نضيفون بطاقة الدفع ففي طريقتين يا شاب للدفع عن طريق بايبال أو البطاقة البنكية فراح نختار أول خيار هذا خاص بالبطاقة البنكية فهنا تسجلون رقم البطاقة اللي موجودة عندكم وهنا الاسم اللي موجود على البطاقة وبعد كذا هنا تاريخ انتهاء البطاقة السنة والشهر وهنا تسجلون الرمز اللي يكون خلف البطاقة بعد ما تخلصون تضغطون على هذا الخيار اللي بلول الأزرق فكذا لو تلاحظون يا شاب تم إضافة البطاقة البنكية في الحساب والآن صارت هذه الطريقة الافتراضية للدفع إذا حابين تحذفوا البطاقة تضغطون على خيار الحذف هذا فهذه كانت طريقة بكل اختصار لا تنسون دعمنا بالله كل اشتراك نشوفكم على خير مع السلامة